وقت تشتغل بسوريا. لك واخيرا الله وفقني بسوريا والله بعت لي ورشه اروح اشتغل فيها. لك يا حسن، جيبوا لي فنجان قهوه. ايش صار فيها؟ ديمتى على السريع كمل شغل. السلام عليكم. وعليكم السلام. معلم، بعتوني لعندك، قال لازمك عمال. لازمني. ايش بتعرف تشتغل انت؟ درزي حبكة معلم. فوت اشتغل واخر الاسبوع بنحدد لك الاجره. مين حدد هالدفات هون يا يوسف؟ حاضر معلم. الله يرضى عليك، طقم لي هالدفات هدول كبهم تحت. العمى، انا بدي اشتغل ميكانيكي الا حمال. يلا ما بس ماشي معلم. خالصين معلم. هاد ليش هيك الجام عليه غبره؟ لك طيب يا يوسف مساحه الجام. العمى، هذا ايش مفكرني جح الشغل؟ ماشي معلم. لا لا الله بس. يا اخوي، بدك تنقل بيتك، بدك عمال، ليش تدفع وتتكلف؟ ما في داعي يا يوسف. ايه معلم، خير؟ والله يا يوسف، اخوي بده ينقل بيته وبده يجيب عمال، قلت ما في داعي يتكلف، انت موجود. يا معلم، انا جاي اشتغل هون عندك على التل ولا على الماكينه؟ والله يا يوسف، انا عندي هيك كلياته هاد الشغل. شو معلم؟ انا كنت بتركيا، كنت عايش سلطان زماني، صحيح كنت اتعب بس كنت معلم. انا زلمه هون ما بقى اشتغل، وراي ارجع على تركيا. مو لكن يا يوسف، اذا بدك احسب لك 60 دولار بالاسبوع، هيك بدك تشتغل. الله معك يا مومو.